شنو جبت معايا من المغرب؟ Bro، sac à dos حتى هو. هاد شوفي شوفي، عرفتي كانت غادي تحرق الدار. علاش؟ بسبب كوبيره. هاي، عرفتي ما تفهموا والو، transition zéro، كاين لا transition لا حتى شي حاجه. يلا، الفيديو اللي فات مشيت للمغرب، دابا انا في فرنسا. كيفاش؟ how، why، where، way or when، we don't know. المهم نشرح لكم شوية بشويه. دابا مشيت للمغرب، mais المسافره كامله، زعما ال séjour ديالي كامل في المغرب كنت تشاو، كنت غير هكا جالسة ناعسه في الدار. مشيت في البرد، كان البرد صراحه، يعني كانت الشتا كطيح بزاف وكلشي، mais bon، c'est pas grave، تلاقيت مع والديا، I was so happy. يعني في ال total ما خرجتش بزاف، mais رجعت ل my chill life. زعما كنخرج، كنهز طوموبيلتي، ماشي طوموبيلتي، المهم كنهز طوموبيلتي، كنخرج نتسارى، كندور، كنتلاقى بصحابي ديال المغرب. Obviously مشيت على قبل عائلتي، يعني vraiment الاغلبية ديال الوقت دوزتو معاهم، كنجلس نهضر مع ماما. Life was so good. كنتفرج في التلفازه، ما تابعني والو، حتى واحد chill life راه ما يمكنش. المهم غندير لكم recap. واحد البنت صاحبتي في المغرب، زعما هي vraiment قريبه لي وكلشي. شنو درنا هاد العام اللي كنا عام ونص اللي ما كناش بجوج، حيت انا كنت مشيت كنقرا على برا وهي بقات في المغرب؟ درنا présentation récap ديال 2023، 2024، شوية من 2025، كنهضروا فيها على شنو طرا ملي ما كناش ensemble في نفس البلاد. نحط لكم لقطات من داكشي. I did car rides، some car rides ناضيين ناضيين. شنو اخر؟ Chill، hyper chill. شبعت ماكله، مشيت ل Pizza Hut. صراحة مشيت غير Pizza Hut، كنت باغا نكوموندي من Glovo. البنات اللي ساكنين برا، واخا ما عرفتوش هاد الحاجة مزيانه ولا لا، ولكن ملي تخرجوا من المطار خذوا النمرة ديال التليفون، وديك النمرة كومونديو من Glovo. اول commande تكون عندكم gratuite حيت النمرة جديده، mais خلصوا داك livreur مسكين حيت ضرب على ودكم الطريق، يعني حشومه ما تخلصوش. عطيوه واحد 10 دراهم في سبيل الله. شنو هي اورو؟ كديروا بها كاع هنا؟ كتخسريها في التخربيق. المهم من غير هاد الشيء، vraiment it was super fun. شبعت انا وصاحبتي jacuzzi، it was so good، jacuzzi وكنا كنهضروا، it was so fun. شنو اخر؟ مشيت la salle، مشينا للسبا انا وصاحبتي، درت بيديكور حيت نستاهل. هنا كنبقى واقفه، كنضرب تماره، كنبقى واقفة باش نجيب فلوس باش نخلص على راسي قرايتي، باش نخلص على راسي كرايه. هاد الدار اللي كتشوفوها انا كنخلصها بفلوسي، فلوس ديال تماره، وحيت كنبقى واقفة 5 heures. Du coup مشينا درنا احسن بيديكور حيت I needed that. المهم نحط لكم لقطات obviously. Du coup المهم I'm super happy، شبعت سقاطه ديال المغرب، شبعت. Bref، دابا غادي ندير لكم haul ديال شنو شفت معايا من المغرب. انا نوريكم، انا نوريكم، انا نوريكم. شوفوا شوفوا، فاليز ديال 10 كيلو كاملة مطرطقه، وعاد حطيت في ال sac à dos. المهم نتسناو نوريكم هاد ال sac à dos حتى هو جبتو عامر، وحوايجي كاملين اللي ديتهم معايا ما جبتهمش معايا. حوايجي زعما اللي كنت لابساهم تما ما جبتهمش معايا، خليتهم. Oh my God، هذا هي راسكم. قلت لهم حوايجي كاملين خليتهم في المغرب حيت هاد الشيء عمر، زعما عاش امي وصافي. المهم غندير لكم شنو جبت معايا من المغرب. These boots are made for walking. Oh là là، كندير نزل هادشي. Oh my God، oh my God les gars، oh my God، يا ربي ما نضيع شي حاجه. ويلي ويلي ويلي، ثقيل. بعدا by the way، باش ما نكذبش عليكم، النص من داكشي اللي جبتو معايا كليتو. ماشي النص، ماشي النص، ما جبت معايا بزاف ديال الحوايج، وبزاف من داكشي اللي جبت معايا كليتو. يعني ما غنوريكمش كلشي. هانتوما مثلا جبت معايا طاكير، شوف يا قدام كاين جوج. La sauce هادي، لا هادي مسدوده. La sauce هادي الحارة حليت الثانيه. نبداو بالثقيل، بالثقيل، نبداو بداك الشيء اللي مهم اكثر، اللي صايباتو لي ماما. كنحس بس بحال كنتعول عليكم بزاف، sorry not sorry. اول حاجة نوريكم هادشي اللي normalement خصو يكون في الثلاجة باش دغيا نحيدو عليه ونحطوه في الثلاجه. جابت لي الهريسه حيت كحماق على الهريسه، الهريسه ديالهم هنا، واخا انا normalement كاين توانسة. ولكن ما هريسه ما والو، ديال المغرب vraiment حسن بزاف. شوفوا شوفين دايرها لي، vraiment vraiment عاش امي اخوان، عاش امي، ما كاين ما ولكن. المهم الهريسه، بريوات، so cute، so cute، وملوي glacé. بواطا number 2، هادي فيها كاع الملاوي، ملوي معمر، ملوي ما معمرش، ملوي بالشحمه، ملوي ماشي بالشحمه. ما دابا حليت كلشي، ضروري نوريكم. oh my God، oh my God. دابا هادشي مازال ما بديت كناكل، واخا الصراحة قالت لي ماما خصني نبدا ناكلهم sinon غادي يخسروا. هادشي انا بعدا علاش عايشه؟ ملي جيت ما تقضيتش، خاصنا نستغلو، ما خصناش نضيعوا الفلوس. هاد الحاجة اللي غادي نوريكم دابا هي اللي بصح ملي جيت وانا كنستهلكها. شوفوا بعدا خوات، البواطه والله الا كانت عامرة حتى الفوق. هنا يا لالا كاينين البريوات ديال الحوت. با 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 با. صايباتهم ماما وبقاو غير سته. ما الله يخليها الوالده، الله يخليها ماما اللي كتصايب. ما عرفت شنو، عرفتوا داك تيك توك I'm in love، I'm in love vraiment زعما. next les gars، الريحه الريحة الريحه، ما يمكنش ما يمكنش، كيبان والو. oh my God، مشات مسكينه كومونداتهم ليا. اوف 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 اوف، كحماق على كعب غزال. واخا شوفوا شي وحدين تهرسوا. That just hit the spot. In love. In love. زعما الصراحة الحمد لله، حيت المغرب زوين، المغرب cute، المغرب حنين، حيت فيه والديك وفيه الفشوش. هاد البواطة هاجي عاد درسها، ما كانش بحال هكا. فيها ضحكوا عليا، فيها الفرماج احمر، حيت الفرماج هنا واخا normalement فرنسا normalement معروفة بالفرماج، mais ما كنلقاش عندهم هذا. ما عرفتش الا كنتو زعما البنات اللي ساكنين في فرنسا، الا كنتو كتعرفوا شي بلايص فيهم فرماج احمر بحال هكذا قولوا لي. واخا I guess زعما sûr غيكون كاين، mais bon. الهريسه مرة اخرى جاي معايا شي كيلو ونص ديال الهريسه، حيت الهريسه ديال المغرب vraiment واعره، ماشي بحال هذا. كنقول لكم توانسة ما كنتوش كديروها. توانسة please، علاش الهريسه ديالكم ما زويناش؟ shit، خاصني نقول هاد الهضرة. شوفوا شنو جبتو معايا هذا باش ندير الزيت، كنت شريتو شحال هادي زعما باش توصلي الجدة ديال راسك ملي تكوني كديري الزيت. اي cute cute. المهم هادي كانت عندي شحال هادي في القشاوش ديالي. دابا غادي ندخلو داك البساله ديالنا. شريت هادو جوج ديال les sauces د الحار، حيت اصلا كنت ملي حطيت رجلي في فرنسا كان galérer باش نلقى صوص حارة زوينه. ايوا وقالت لي صاحبتي نجرب هادو، du coup I bought them، ومن بعد نرد عليكم. صراحة دقتهم جاوني حارين، mais I don't know، خاصني نديرهم مع الطياب، فهمتوا؟ ما شاري براد، شاري براد ديال اتاي، حيت imagine انا عام ونص وانا في فرنسا وما عنديش براد ديال اتاي. حشومه كاع، ساكنة بوحدي وما عنديش براد ديال اتاي بوحدي. خاصني نبقى ندير اتاي، اصلا توحشت كنعرف ندير اتاي، كنت كيعجبني راح داكشي وما كانش عندي براد. du coup I bought it. جايبه معايا دوك البريوات، سميتهم البريوات ياك؟ المهم جايبه معايا هاد البريوات حيت in love، j'adore. واش انا مشيت في رمضان ما نجيبش معايا هادشي؟ ما يمكنش نجيب البراد وما نجيبش حبوباتاي. واخا صراحة جبت غير وحدين، mais شوفوا في la valise كان خاصني، كان عندي الحق غير 10 كيلو، يعني جبت معايا غير this one. نقول لكم شنو بقى، شفتوا شنو بقى؟ بقى هزها بحال هكا. سخفت الاخوان. جابي معايا الصابون بالحجره. شوفوا انا عارفه كاين الصابون هنا، ولكن كيجيني ما كاين حتى شي حاجة بحال الصابون بالحجره، وفي مخي حتى حاجة ما كتنقي بحال كي الصابون بالحجره كينقي، فهمتوني؟ زعما nothing cleans as much as صابون الحجرة clean your body، فهمتوا؟ وماشي حتى your body، مثلا حتى كنت كنغسل الماعن ما غاديش نرضى، ما غاديش تجيني انني زعما مور ما نغسل الماعن وكلشي نغسل يدي بصابون ديال Dove، no، خاصني نغسلهم بصابون ديال الحجره، فهمتوا؟ المهم شريت صابون ديال الحجرة، ماشي غير هادو، ما عرفت الاخرين فينا هما. هادي يمكن ما عرفتش ماما، هادي الشيبة ياك؟ المهم جايبه معايا، قولي على الشيبة، فليو فليو. المهم هذا يمكن فليو، وهادي اللويزه، اللويزه ما يمكنش ما عرفهاش. اللويزه. oh my god، كنحماق على اللويزه. المهم جايبه معايا هذا الشيء باش نبقى ندير احسن اتاي بلاصة ليبتون، lol. ويلي، لا، هذيك ماشي سميتها لويزا. ها هي لويزا. لويزا ما يمكنش ما عرفهاش. هذه هي لويزا. هذه هي لويزا. هادو خوتي ما عرفتش. هذا الزعتر، what the fuck. هذا الزعتر، هذا الزعتر، هذا يمكن الزعتر فليو، الزعتر فليو. هذه لويزا. هانتوما شوف، هذه لويزا، هذا فليو، هذا عرفتوا اش بان لكم، وهذا الزعتر sûr. جيب معايا اندومي. ما يمكنش، ما يمكنش ما نجيبش اندومي. ما كايناش اندومي هنا بعدا. شوفوا شوفوا، wait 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 wait، اندومي ما كايناش في فرنسا، كيجيبوها مهربه، وهذاك الشيء اللي كيجيبوه ماشي من المغرب، مذاقو كيكون مبدل. داك les épices اللي كيديروهم مع اندومي لداخل ماشي بحال ديال المغرب. يعني جبت اندومي ديال المغرب، وهذا الشيء اللي جبتو راه is not enough. هذا الشيء ما كافينيش. هاي واحدة اخرى. هذا الشيء ما كافينيش حيت كنت باغا ناخذ شي جوج les packs ديال خمسه، كيكونوا خمسة بحال هكا، والزرق، mais الزرق ما لقيتوش في كارفور. شي مشكل، خديت تاع هادي. ما نعرف لا الزرق دايرين 5 دراهم، كلشي زعما كيبغي الزرق. لا خوتي، الزرق are mine، I love them. جبت الطون حيت الطون ديال فرنسا. شوفوا، جبت جوج انواع ديال الطون. هذا ماما جابتو لي، خداتو لي، وهذا واحد البنت صاحبتي قالت لي ناخذو، قالت لي مذاقو زوين وكلشي. المهم مازال ما جربتو، mais الطون ديال فرنسا باسل. زعما شوفوا، انا ما كنهضرش على داك ديال الماء، داك ديال الماء عرفناه باسل، هذاك خلاص. Mais كنهضر على الاخرين، حتى الاخرين الصراحة باسلين، ماشي بنان، ماشي بحال البنه ديال المغرب. هادو vraiment بنان، I love them. What else؟ دابا بقات ديك البساله ديالنا ديال السقاطه. جبت معايا flan. ما جبتش واحد flan، ما جبتش جوج flan، ما جبتش ثلاثة flan، ما جبتش اربعة flan، ما جبتش خمسة flan، mais جبت ستة ديال flan. They see me rolling, they hating. اغنية غلطه، ماشي مشكل. واللي بقى عبارة عن كاطويات. جبت معايا طاكير، جبت معايا ميلوندينا، جبت معايا بيدونات. شوفوا، بيدونات is something، I love this thing. زعما vraiment انا عارفه بان هذا زعما ماشي من داكشي القديم، الاباطره القدام ديال بيموات في المغرب، mais I love it. زعما vraiment درت عليه deux présentations، الله يخليكم، درت عليه présentation و rapport. ال présentation درتها في المغرب وال rapport درتو في فرنسا حيت كنت وحشتو. I love this thing. هاد الحاجة بنينه. جبت معايا زعما دوك الكارطونات الكبار، ولكن باش يقد داكشي كامل في la valise فرتكت الشمل، فرتكت اليوم العائلات. احسن haul، احسن haul، فيديو لا يعلى عليه. زعما I'm in love. This video make me happy. صافي، دابا نجمع كلشي ونحطو بلاصتو. Yay. والبنات، ما قلت لكمش، جبت الماسك ديال النيله، غنجربو معكم ماشي دابا، من بعد. لقيتوني جالسه، oh my god، شت زوينة هنا. لقيتوني جالسة كان نحط كلشي بلاصتو. Wait، ضل fuck، هاد البلاصة زوينه، it looks super pretty. شوفوا شوفوا، by the way، هنا my gym stuff، هنا my perfumes، هنا هذا ديال مارسي بيبي، وهنا الصيكان، وهنا my vision board. ماشي احسن view؟ وهادي انا، ماشي احسن view؟ لقيتوني جالسة كنحط كل حاجة بلاصتها. شوفوا، هنا حط داك سميتو من البريوات، غندوق معاكم هادشي. علاش انا حطيت الكاميرا؟ صدقنا لقينا راسنا فيديو كليب وفي room tour، ما فهمتش. المهم شو بعدا، how gorge، how gorge. الكريش. Pépite pépite. دابا هاد الخير كامل غنحطوه هنا. كليت تغمه وحده شبت. هادشي فهادشي فهمتو. Damn، I'm so messy. هادشي ميسي ولا كريستيانو؟ عافاكم ما تيزابوناوش. ويلي، هاد الحموضة كنقول، اما هادشي ما حامضش، هادشي حلو. God, ew, super not funny. ولكن كاين شي ناس كيضحكوا لي على mes blagues. This is the final result. شوفوا، شوفوا لي الزين، شوفوا لي التباسه، شوفوا شوفوا. mais عرفتي البواطه ما بغاتش تسد، كنحاول نسدها بغاتش تسد. Mais bro, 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 I'm so happy, I'm so happy. المهم عرفتي كانت غادي تحرق الدار. علاش؟ بسبب كوميره، نص كوميره، même pas كوميره. بغيت نسخن واحد نص كوميره شي البارح. شوف شوف، عرفتي درتها في ال micro-ondes وانا هكا جالسة كنغسل الماء، شوية كنهز راسي كتبان لي الدخاخ الدخاخ خارجه من ال micro-ondes. حليتها في البلاصه، حتى الريحة خانزه دابا وسط الدار. حليت الشرجم وانا جالسة دابا حداه، عرفتي مازال الدخاخن في الدار، ما يمكنش، الريحة خانزه خانزه بزاف. وانا اصلا normalement هبطت الحوايج يتصبنوا، يعني بان لي غير شوية وغادي نهبط نجلس حدا الحوايج وما نبقاش هنا. الريحة vraiment toxique, toxique بزاف. وا بلاستيك، ما فهمتش كيفاش ما حسيت بوالو. دغيا داكشي شعل ودرت فيها دكيه، دغيا مسحت ال micro-ondes حيت ولات صفرا. هانتوما شوف، هانتوما راه حتى دابا راه مازال صفرا شوية. هاد les lingettes ومسحت بهم شوية ال micro-ondes. هادو هما les lingettes، شوف كي ولاو. هما اللي كنت كنغسلهم وعرفتي. المهم الريحة vraiment toxique, toxique. شوية بلي غنخرج دابا نيت حيت ما يمكنش. قبل انا جالسة حدا الشرجمي باش نتنفس. نكمل الفيديو بهاد النوطه الزوينه. Guys، شوفوا انا فين جالسة دابا. هذا هو l'étage ديالي فين كنسكن وخليت الدار. شوف نوريكم شنو درت. خليت الباب ديال داري محلولة باش يلاه تخرج الريحة وجيت لهنا وانا جلست.